مشاهدينا متابعينا، أهلا وسهلا بكم في هذا الدرس الجديد من الدروس التقنية المتعلقة بمشاكل الحاسوب. إن شاء الله في هذا الدرس سوف نعالج مشكلة من المشاكل التي يعاني منها العديد والكثير من المستخدمين. كما تلاحظون هذا حاسوبي، عندما أقوم بتشغيله فستلاحظ بأنه يظهر فقط نظام الويندوز 7 فقط، وعلما أنني قد ثبت عليه الويندوز 8. ستلاحظون معي كما تلاحظون يظهر فقط الويندوز 7، وسنقلع إلى داخل الحاسوب وسأظهر لكم بأنني قد ثبت عليه الويندوز 8، ولكنه عند الإقلاع لا يظهر في هذا المكان الويندوز 8. إن شاء الله في هذا الدرس سوف نعالج معكم حل هذه المشكلة. كما تلاحظون أعزائي اشتغل معنا الحاسوب. سأقوم بضبط الكاميرا، سندخل إلى كمبيوتر، وكما تلاحظون أعزائي النظام ويندوز 8 ثبته على هذا القرص. كما تلاحظون الويندوز 8 ولكنه لا يظهر. إن شاء الله في هذا الدرس سوف نعالج حل هذه المشكلة، لا تذهبوا بعيد. عدنا لكم من جديد أعزائي المشاهدين. كل ما ستحتاج له هو برنامج EasyBCD. سوف تقوم بتحميله من الحاسوب أو من حاسوب آخر أو حتى من الهاتف، وتقوم بوضعه على اليو اس بي، وبعد ذلك تقوم بتنصيبه، أو يمكنك تحميله انطلاقا من هذا الحاسوب. سأقوم بتحميل برنامج اليو اس بي سأقوم بتحميل برنامج EasyBCD، وسأعود لكم لنتمم شرح باقي الخطوات. كما تلاحظون أعزائي هذا هو البرنامج، حجمه صغير فقط 2 ميجا، يمكنكم تحميله من أي مكان أردتم. ستقوم بتشغيله بخيارات الأدمن as administrator أو تشغيل كمسؤول، ثم بعد ذلك ستقوم بتثبيت البرنامج بالطريقة العادية، ثم next، ثم install، ثم finish. ثم ذلك نختار اللغة التي يمكنك اختيار اللغة العربية، ثم نضغط على الجواب، بعد ذلك سيتم تشغيل البرنامج كما شاهد هذا الشيء. ثم في هذا المكان هو أن تضغط على اقلاع جديد، ثم في هذا المكان تختار الويندوز، وفي هذا المكان تختار القرص الذي عليه الويندوز الذي لا يظهر عند الاقلاع المصاحبون، الويندوز الذي لا يظهر عند الاقلاع اللي ديسك اف، يعني سأختار حرف اف. في هذا المكان سأقوم بتعليم حرف اف، ثم أضغط على زي اللغة في هذا المكان، ثم بعد ذلك أعود وأقوم بتعليم قائمة الاقلاع كما تلاحظون أعزائي المشاهدين. ثم بعد ذلك الويندوز الذي يظهر بس كما تريد، ثم بعد ذلك سأضغط على حفظ التغييرات كما شاهد هذا الشيء. ومن التغييرات سنقوم بإغلاق البرنامج، وأيضا سنقوم بإغلاق جميع الملفات، وسنقوم بإيقاف تشغيل الحاسوب لكي يقلع إلى نظام الويندوز 8. سنضغط على نظام الحاسوب، سنقوم بتشغيله من جديد. كما تلاحظون أعزائي المشاهدين سنقوم بإزالة أي قرص متصل بالحاسوب خارجي، وبعد ذلك سنقوم بتشغيل الحاسوب بالطريقة العادية. كما تلاحظون أعزائي ظهرت معنا، يعني قبل ما تشغيل الويندوز 7 والويندوز 8 سنقوم بالضغط على انتر، وكما تلاحظون هذه المشكلة التي ظهرت معنا، وهي أن هناك أخطاء في ملفات النظام ينبغي عليك تصحيحها لكي تقوم بإصلاح هذا الأمر. كل ما عليك أعزائي المشاهدين أن تقوم بحق نظام الويندوز، يعني تمام أو أي ويندوز لديك فيه مشاكل في الإقلاع، ستقوم بحقه على فلاش USB، يعني على الفلاش أو على اليو اس بي، ثم ستقوم بربط اليو اس بي للحاسوب، ثم بعد ذلك تقوم بإطفاء الحاسوب وتقوم على شيء جديد، وتقلع بالضغط على زر اف 9 او ايشاب، يعني طريقة الإقلاع أيضا يستخدم الحاسوب الآخر. بالنسبة لإصدار الإيشاب، وستظهر لديك تشغيل جميع الأطراف المتصلة بالحاسوب، لأن اليو اس بي التي قمت بحق نظام الويندوز عليها كما شاهدون أعزائي. ثم الإقلاع من اليو اس بي، لذلك سأختار الويندوز 8. بالنسبة للطريقة، يعني قمت بشرح طريقة القيام بحق مجموعة من الويندوز على اليو اس بي وحدها تشغيل حق عليها. هذا الرجل على يمكن عليه ومن التعامل به. سأضغط على الويندوز 8 الذي يريد استرجاع الملفات التالية، سأقوم بالضغط على انتر، ثم بعد ذلك أنتظر إلى أن يتم الإقلاع إلى النظام. ظهرت لدينا نافذة التثبيت. كل ما عليك هو الضغط على التالي هنا في الأسفل، ثم بعد ذلك ستضغط على إصلاح الكمبيوتر. كما تشاهدون أعزائي المشاهدين ستضغط على إصلاح الكمبيوتر، وبعد ذلك ستضغط على استكشاف الأخطاء وإصلاحها، يعني هذا الخيار، وبعد ذلك ستضغط على خيارات متقدمة، ثم بعد ذلك ستضغط على إصلاح مشاكل بدء التشغيل كما تشاهدون أعزائي المشاهدين، وبعد ذلك ستضغط على يعني الويندوز الذي قمنا باختياره في البرنامج EasyBCD، سنقوم باختياره في هذا المكان. وكما تلاحظون سيتم إصلاح مشاكل الإقلاع بطريقة سهلة وبسيطة للغاية أعزائي المشاهدين، وأرجو يعني أن تعذرونا لأننا نقوم بالتصوير بشاشة يعني بكاميرا الهاتف. أتمنى أن تكون الصورة واضحة، وعلى العموم لا يهم الصورة، فقط الدرس هو حل للمشكلة. كما تلاحظون تم الإقلاع، سيتم الإقلاع إلى نظام الويندوز 8. سنضغط على
سنقوم هو قام بالإقلاع من اليو اس بي، سنقوم بإطفاء الحاسوب حتى لا يقوم بالإقلاع من اليو اس بي. سنقوم بإزالتها من الحاسوب ونضغط على زر الإقلاع. كما تشاهدون أعزائي سنختار مايكروسوفت ويندوز بهذه الطريقة، وسيتم إصلاح مشاكل الإقلاع. طبعا هذه العملية قد تأخذ بعض الوقت، وذلك حسب القرص يعني نوع القرص أو نوع الهارد الذي تستعمله، هل هو HDD أو SSD، وأيضا حسب الحاسوب. طبعا بعد قيامك بسحب اليو اس بي تقوم بإعادتها عند الدخول إلى نظام الويندوز 8. طبعا في هذه الأثناء تظهر فقط شاشة سوداء، وستنتظر بعض الوقت وسيظهر نظام الويندوز 8. كما تلاحظون أعزائي تجهيز ويندوز، عدم إيقاف تشغيل الكمبيوتر. سيتم إصلاح جميع مشاكل النظام، وستلاحظون بأن جميع الملفات وجميع البرامج الموجودة على نظام الويندوز 8.1 ستجدها كما هي، ويعني هذه العملية لا تقوم بفرمطة الحاسوب أو أنك قد تفقد بيانات الحاسوب. بعد ذلك سنضغط على إيشاب، وسنجعل الكمبيوتر يقلع إلى الهارد وليس من اليو اس بي. كما تلاحظون أعزائي سنقلع إلى نظام الويندوز 8 بطبيعة الحال. كما تلاحظون أعزائي تم الإقلاع الآن إلى نظام الويندوز 8.1 الخاص بنا، وسندخل إلى النظام، وستلاحظون بأن جميع الملفات والبرامج التي قمنا بتثبيتها وكذلك الملفات التي قمنا بنسخها إلى الحاسوب متواجدة. كما تلاحظون أعزائي المشاهدين فهذه هي الطريقة الأصح والأنجع لكي تتمكنوا من استعادة النظام إذا كان فيه أي مشاكل. كما تلاحظون أعزائي سأقوم بقريب الكاميرا، وكما تلاحظون جميع الملفات جميع البرامج المتواجدة على الحاسوب بقيت كما هي، ولم يتم حذف أي شيء من النظام. حتى إذا قمنا الآن بإطفاء الحاسوب وإعادة تشغيله فسيظهر لنا أنظمة الإقلاع المتواجدة، وهي الويندوز 7 وكذلك الويندوز 8. كما تلاحظون أعزائي سنقوم بإيقاف تشغيل الحاسوب وإعادة تشغيله حتى تتأكدوا بأن النظام قد تم إصلاحه. وفي هذه الحالة يجب عليك إزالة أي USB أو أي هارد خارجي متصل بالحاسوب. سننتظر إلى أن يتم إطفاء الحاسوب وسنقوم بالإقلاع من جديد. كما تلاحظون أعزائي سنقوم بإقلاع أو بتشغيل الحاسوب، سميها كما تشاء. كما تلاحظون أعزائي أقلع النظام الآن من الويندوز 8. هذا يعني أن المشكلة قد تم إصلاحها بدون يعني برامج ثقيلة وبدون طرق ربما تظهر للمشاهد الكريم بأنها صعبة. فهذه الطريقة هي من أسهل الطرق التي يمكنك من خلالها استرجاع النظام في حالة لم تكن لك القدرة على الإقلاع إلى النظام. طبعا هذه العملية هي يعني مفيدة بالنسبة للأشخاص الذين يكون لديهم ملفات مهمة جدا على الحاسوب، وبالتالي فرمطة الحاسوب ستجعلهم يفقدون هذه الملفات. فهذه الطريقة يمكنك استعادة النظام من دون أن تفقد أي ملفات أو برامج متواجدة على الحاسوب. إلى هنا أعزائي نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا الشرح، وهذه قناتكم وموقعكم موقع مفيد. فإذا نجحت معك الطريقة فيسعدنا ويشرفنا أن تكون من المشتركين في هذه القناة، وأن تدعمنا باللايك وأيضا تعليق. في حالة وجدتك مشكلة من المشاكل في خطوة من الخطوات اترك لنا تساؤلك وسنقوم بالرد عليك وبأن نأتي بحلول للمشكلة التي تواجهه.
إلى هنا أعزائي المشاهدين ينتهي درسنا لهذا اليوم، نلقاكم إن شاء الله في شرح آخر وفي درس آخر. إلى اللقاء.